متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محل جلال ديكور. امي الحبيبة الغاليه، كما راكي تشوفي جبت لكم فيديو خفيف ظريف، نعطي لكم la série 4 pièces اللي عندنا في محلاتنا. كما راكي تشوفي عندنا موديل كيما هكذا، ها مستيكي الله يبارك ما شاء الله، ها كيفاش يجي بالمرش تاعو. هذه تاع السكريه بها بالبلاستيكه تاعها، هذه السعر تاعها 395. وعندنا كيما هذه 300، عفوا 430 الف، ها كيفاش تجي. هذه ثاني فيها البلاستيك، هاي الطير كيما هكا تعاودي ترجعيها، هذه هكذا 430. عندنا تاع الكريستال كيما كذي بلاش رجلين، جاية simple، هاي ديك الله يبارك ما شاء الله، 4 pièces بالسكريه بالمرش porte-serviettes وزيد لها يعني 4 pièces، السعر تاعها 650 الف. عندنا موديل كيما هكا جاية في ال marron couleur جديدة هايلة بزاف خلاص، هاي ديك حتى هي 4 pièces كيما راكي تشوفي. هذه porte مغارف، هذه مرش سكريه، وعندك porte-serviettes انيقه جميله، السعر تاعها 650 الف. عندنا موديل كيما هذه، هذيك جاية هكذا او تجي فيها les couleurs، لا كل حال فيها السوداء والحمراء وفيها اللون الابيض كيما هكذا، ها هذا يتناسب مع جميع الالوان. هذه السعر تاعها 550 الف. عندنا موديل يجي 4 pièces كيما هذه، ها جاية 3D، حاجة مليحة ما شاء الله، يعني مستيكه، السعر تاعها 700 الف. وعندنا هذه اللي تتلاون multicouleurs، هذيك تتلاون، هذا السعر تاعها 700 الف، هذه 650. وكان اللي تجي بالرجلين كيما هكا، هي بالرجلين، هذه بالرجلين، واللي كنا شفناها دوكا بلا شي رجلين، هذه 700 ألف وهذه 750 ألف، يعني الله يبارك ما شاء الله. بالإضافة اللي عندنا 3 pièces كيما هذه، ها يجوا فيها زوج تاع المغارف وعندك porte-serviettes وعندك سكرية بسعر 450 ألف. وعندك هذه تجي 3 pièces بسعر 700 ألف، عفوا 4 pièces وجاها معها مرش 700، الله يبارك ما شاء الله. متابعينا وفيا كما كنتم شفتوا معايا la série 4 pièces، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.